واش النظام كي دايرين؟ نتمنىكم تكونوا بخير. بصراحه كما كنوعدكم ديما يوم جديد، بلوك جديد، مكان جديد، حاجه جديده وديما النشاط. معنا واحد الضيف جديد اليوم، سعيد بوشاره مسخوط له. يا وين نتايا؟ يا وين مسخوط؟ وشوفوا عباد الله تي خارجين واحد الرحله فين غاديين؟ طريق طويله غاديين. سميت ديك البلاصه اوزود ياك؟ وزود بني ملال. بني ملال ولا ندير مصيبه جايبين لي واحد البروميتر نركبوا فيها، الباب كيتقلع بوحدو، وانت اللي غتولي الباب سعيد. ان شاء الله. شكون يولي الباب ديالو احسن؟ ماشي مشكل، المهم واخا رغم الظروف شويه صعيبه غادي نحاولوا نركبوا في هذه السياره هذه ان شاء الله اللي الباب ديالها خاصه. والضغط ديال الدراري كاملين اللي بغاو يسافروا باغيو يمشيو يشوفوا المنطقه ديال بني ملال الازيلال وباش تتسخر من المناظر خلابه على المستوى العالمي ماشي على المستوى الوطني. راه غيغامروا الدراري. المستوى الوطني صاحب لاعب الروت، لاعب الروت، لاعبين الروت وكل شيء على مولفين باغي تشوف الصفيط كيربطوا بالقلب. واخا الباب خاسر غنمشيو نبداو الصيعه بحال لحقاش حنا عداء وكنمشيو وصباره وتيكواندو اللي بغيتو وكنغامروا مرحبا معنا غاديين ترونسبور بلا وكنبداو دوك المسؤولين الكبار اللي ما كيتسوقوا ليناش. ايوا شوفوا معايا كما كتشوفوا الباب يربطوا الحسن بحزام السلامه ويربطوا في عنق. كما ترون هناك عمليه ربط عند المقاعد يقوم بها الحسن. شنو يلا سلمي ما بقيتش كتحشم سايد. محمد السيلفي اش تتصور؟ كتشوفوا حنا كنتمشاو في شوارع أوزود. المهم كما كتشوفوا اخوتي حنا وصلنا شلالة أوزود، يعني اللي بين بني ملال تقريبا وازيلال، كتبتعد على ازيلال تقريبا شي 20 كيلومتر. شوف السلام عليكم، كيف بقيتوا مزيان؟ كتشوفوا الناس هنا زوينه ومتفتحه وكيضحك واحد الحراره زينه وشي 86 درجه في الحراره. 86 ومازال كتمشاو حتى الطريق زوينه، احسن طريق في العالم. المهم كلشي زوين كما كتشوفوا. حنا هابطين دابا لشلالة باقينا في الطريق تكروازينا معاهم شكل. المهم كما كتشوفوا شي واحد ونخليكم معنا تشوفوا حاجه اخرى. عمرت سجلت الاغنيه غير من عندي. والله ما كتحشم حتى انت الجو. كتحشم والله ديال والله ما كتحشم. مكتندعيك من هو ها والله مكتندعيك. تدعيني شكون كيجي مورايا باش نصورك؟ دير داكشي في التكساس. والله تنحطو شكون كيجي مورايا باش نصورك؟ انا كنصور راسي. علاش تجي مورايا؟ امك عندي حقوق الطبع انا. حقوق الطبع انا لا ما عندكش حقوق الله يطلع اللحن.
انا معاك اخو مهند. انا معاك. انا نديك شدني بطولي وعرضي انت كتلتحق بيا، ما تتبعنيش اخويا من اللور. شدني بطولي وعرضي وتقول لي علاش تبعني اخويا من اللور؟ انا كنصور انا والحسن راه ما جمال بقاش كيوزن، ما بقاش راه تلف طلع ليه السكر. لا شوفوا كنمروا واحد طريق صعيبه باش نصوروا لكم واحد المنظر زوين، واش هي مساهلش باش نصورك. المهم خليكم معايا. الله يستر وسلم. نطلع لفوق وغنصوركم كيفاش داير الطريق. داكشي واعر شيق واعر. سي ميزان بلاص حلو واعرة. لك واو really amazing place. How is it, my friend? Oh, it's really wonderful, my friend. Sounds like the sound of the Vedla. واطلع ويا اوه ويا Very nice. داكشي ديال المزيكا ديال عمال انا شي فوطه هاي. خليك انا ناخذ لك فوطه واحد فيديو. Nadia. So right now we will start to jumping from 120 meters to the floor. It's great, man. Like of the Maldives. 4L2679 spare. Oh my gosh. This is the adventure, my friend. So get up, bro. And my altitude. Gosh, that's so huge. المهم كيما كتشوفوا لي زامي هذه هي السلاله ديال الاجور. وصلنا للقمه ديالها صراحه. كاين واحد شويه ديال الشقاء، ماشي شقاء انما خطوره باش تصعد المكان اللي تقدر تحكم فيه. هذا الباج اللي لكم هذا العناد الطفل خدينا لكم ديك الشر الواعره ما سهلاش. معكم مونامي هو زاوي ماشي واعر. الصدلو ماشي حاجه واعره كما قلت لكم، راه ماشي سهل باش تطلع الفوق، لكن واخا واحد الوقت قصير صغير ماشي بزاف، لكن يعني كتريسكي ما ساهلش. لكن اخر حاجه هي اهم حاجه هي ناخذوا فيديو زوين فلوج زوين. خليكم No, I cannot challenge you.
Thank you.